لما احترق المعمل، الوقت اللي كان عم يحترق المعمل كنت واقف برا وعم بتطلع هيك، راسي منمل اذا بدك شوي، وعم بتفرج على النار، وفي هيك صوت من ورا عم بيقول لي شو بدك تعمل؟